نادي التواصل الرياضي السلاوي ونادي القنيطري هنا بمدينة القنيطره. شكلنا واحد المجموعة ديال 17 لاعب من فئة الفتيان اللي هما تعتبروا الا جينا نصنفوهم فئة ال minimes بلغه ديال كره القدم. خدينا تقريبا كما قلت 17 لاعب، غادي نحاولوا اننا نوظفوهم في الاماكن اللي غيستحقوهم. اللعابه تبارك الله اليوم هذا العام عندنا تبارك الله مجموعة اللاعبين اللي حققوا اول انتصار ودي بمدينة سلا على مدرسه مدينة الرباط اللي هي كانت الحصيلة ديال 4-3. اليوم جينا لمدينة القنيطره باش اننا نحصدوا نتيجة ايجابية. كما قلت وسبقت وشرت في بعض المقالات الصحفية وبعض المواقع الالكترونية وجرائد كذلك تابعت مسار الرياضي ديال نادي التواصل الرياضي السلاوي. نادي التواصل الرياضي السلاوي مستمر ان شاء الله تعالى طيلة السنين المقبلة الرياضية باش اننا نصنعوا واحد الفريق اللي غادي تضرب به المثل كما قلت سابقا، ماشي غير في مدينة سلا، وطنيا ولما لا غادي نقولوا كاع دوليا خارج المغرب. تعتبر من اعتد المدارس نادي التواصل في مدينة سلا اللي اصبح كيشق الطريق ديالو نحو الاحتراف لهذا الموسم اللي ان شاء الله كما ذكرت ان عندنا مقابلات مع فرق خارج المغرب وازنه اللي غادي تجي تحل الارض الوطن ان شاء الله مستقبلا في الشهور القادمة، باش غادي ياخذوا اللاعبين كما كتشوف غادي ياخذوا واحد اللقاءات تجريبية وديه مع مدارس كبيرة في المغرب وخارج المغرب. وكما شرت اننا هذا الموسم كذلك ان شاء الله تعالى يعني بالهمه ديال المؤطرين ديال النادي اننا غادي يكون واحد التجربة خارج الديار المغربية باش اننا غادي ناخذوا واحد الامتحان تجريبي في المسار التدريبي باش اننا نعطيو التجربة ديالنا الرياضية لهاد اللاعبين ويوظفوها كذلك في الملعب. وكنتمنى هذا النهار تعالى باش نحققوا واحد الانتصار اللي هو نهديوه القلوب ديالنا والمعنويات ديالنا باش نكملوا المسار ديالنا الرياضي فما هو احسن وافضل. نوار الكاوي لاعب في نادي التواصل الرياضي العاد الدولي، ماشي تنتمنى جينا القنيطره باش نلعبوا ضد الفريق العارق، وجينا بغينا نديروا شي نتيجة ايجابية ان شاء الله ونديو نادي التواصل. عادل بن منصور التحقت هذا العام نادي التواصل، نادي معروف في سلا، وجينا اليوم نلعبوا ضد النادي القنيطري وبغينا نحققوا نتيجة موجبه ان شاء الله. مهاجم فريق التواصل، كنتمنى تكون مباراة، عندنا اليوم مباراة ضد النادي القنيطري، كنتمنى تكون مباراة مزيانة ونحققوا نتيجة إيجابية إن شاء الله. تواصل! تواصل! مع الدراري دير لاكس دابا.